ويقول لك ده احتفال بالرسول. وين احتفال بالرسول؟ سؤال. شيخ الألباني قال 3 كلمات بس في مناقشة ومناظرة أي زول دار يحتفل بالمولد. الكلمة الأولى، المولد ده خير ولا شر؟ إذا قالوا شر جاوبوا نفسهم بنفسهم، يبقى ما يحتفلوا لو شر. إذا قالوا خير، هم بيقولوا خير طبعا، الخير ده الرسول صلى الله عليه وسلم عرف ولا ما عرف؟ جاهل به ولا عارف؟ إذا قالوا الرسول جاهل كفروا بالله. إذا قالوا الرسول صلى الله عليه وسلم عرفوا بلغ ولا ما بلغوا؟ إذا قالوا كتموا كفروا بالله. إذا قالوا بلغوا جيبوا الدليل، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. الموضوع ده ما دار له زعل. هسه لو مشيت أي مسجد بتاع صوفية محتفلين بالمولد وقلت لهم الكلام ده، البنية بتدور والشلاليت، لأنه ما فاهمين. نحن بنقول كلام، والكلام ده هو الحق الذي يرضي الله سبحانه وتعالى، وهو دين رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما جبرنا زول. ربنا قال لست عليهم مسيطر، ربنا قال إنما عليك البلاغ. ليه هم بيرفضوا البلاغ مجرد البلاغ؟ احنا ما حصل يوم شلنا عكاز على واحد ضربناه قلنا ليه إلا تتوب وتؤمن بالله وكرك دقنا، والله ما حصل ولا بيحصل ليوم القيامة إن شاء الله. احنا بنقول لك آية وحديث. هسه نحن دايرين دليل على جواز الاحتفال بالمولد، عشان هسه أربط نصي والله أرقص رقيص لما انت ذاتك ما بتعرف الرقيص لو بيجوز، لكن ما بيجوز يا جماعة الكلام. دايرين دليل. ليه لما نقول لهم جيبوا الدليل بيضربونا؟ حتى قال أحدهم الوهابي إن قال لك عندك آية قل له عندي قناية. دايرين دليل، آية أو حديث. يا أيها الذين آمنوا أرقصوا في المولد، ما في مشكلة نمشي نرقص. حديث من النبي عليه الصلاة والسلام قال امشوا اعملوا مولد وارقصوا ولموا النساوين وقلة أدب، ما عندنا مانع والله هسه نمشي. يا أخي المولد بصورته دي لو كان بيجوز ذاته بصورته دي حرام، لكن هو ما بيجوز لا بصورته دي لا أي صورة ثانية. ولو بصورته دي ده المولد للرسول والله ليه أنا ما أقبل. الطرق دي يا تحقت الرسول، لو قال لي كلها كذاب، ما كلها، لأنه كل طريقة دين براو، بدليل إنه عندها ذكر براه وعندها كتاب براو. تيجانية بختلف من كتاب القادرية، ذكر القادرية والأوراد بتاعتهم تختلف من البرهانية، البرهانية تختلف من السمانية، السمانية تختلف من الختمية، وهلم جرة. يا أخي لو ما كانوا مختلفين ما كان عملوا 700 طريقة، كان يكون مولد واحد، خيمة واحدة كبيرة، خيمة الطريقة بتاعت الرسول واحدة بس. هي ما في واحدة تابعة للرسول، لاحظت؟ قادرية القادري، ختمية الختمي، سمانية عبد الكريم السمان، تجانية أحمد التجاني، شنو كده ركينية للركين بتاع سنار ده. ما في واحدة منسوبة للرسول، ولا في واحدة ذكرة أو دينة زي دين الرسول. أكلمك عادي.